السلام عليكم ولدي، لاباس عليك؟ بخير؟ عافاك ولدي، راه جيت سجلت هنا في هذا السجل الوطني ديال السكان وقالت لي نمشي للسيبير باش نعطي الكودات، وقالت لي هاد البنت اللي حداك هنا اللي كاينه في السجل الوطني ديال السكان، قالت لي من بعد ما نمشي للسيبير نعطيه الكودات غادي يخرج لي واحد الاستمارة ونجي عندك هنا لهاد البيرو ديال الموحد باش نتسجل عندك. مرحبا سي محمد، مرحبا بك. هاد البيرو اللي عندي انا هنايا فاش انا جالس سميتو السجل الوطني للموحد. مرحبا بك. المهم الاستمارة ديالك راني شفتها، واحد يومين غادي تجي عندي ونشوف لك المؤشر ديالك. دابا انت راه كاين انت والمدام ديالك وجوج وليدات. المهم يومين دوز عندي ونشوف لك المؤشر ديالك ان شاء الله. غير كون هاني، راني دوزتها في ال système هنا ديال RSI، راه دوزتها. المهم يومين كما قلت لك دوز عندي ان شاء الله. واخا الله يعطيك الخير السي المقدم، يومين ونجي عندك ان شاء الله. بعد ما دوزتي هاد 3 ايام المؤشر اللي عندك خرج فيه 9.99. المهم، الامو اللي بغيتي ديال امو تضامن ما خرجلكش، حيت هو كيتكون من 9.32 على حسب العدد الافراد اللي عندك. انت عندك 4 الناس، انت والمدام وجوج وليدات، ولكن عندك الطوموبيل وعندك شي امكانيات بحال الويفي، بحال التليفون fixe. هادشي هو اللي، وعندك واحد الكريدي، هادشي هو اللي خلى المؤشر ديالك يطلع. اولدي هذيك الطوموبيل انا بعتها هادي بعامين، بعتها انا، بعتها وكيفاش باقي، كيفاش كاين عندكم في هاد ال système هذا؟ وانا الطوموبيل بعتها بهادي عامين. يعني لك سي محمد، الا ما بقات عندك الطوموبيل وكما قلتي بعتيها الطوموبيل هادي بعامين، دابا خصك تمشي عند صاحب النقل ويعطوك باش يعطوك هذاك الفسخ ديال هاد دي معاك carte grise، دي معاك الوراق ديالك. المهم باش يعطوك باش تشد داك الفسخ وتمشي تسكاني في السيبير. هاد الفسخ هذا كتسكاني في السيبير باش يطلع عند الناس ديال الحماية الاجتماعية باش تحيد هاد الطوموبيل عندنا هنا في ال système هنا في المقاطعة. صافي غتمشي تشد ديك الورقة في النقل ديال الفسخ ديال هاد الطوموبيل، كتمشي تسكاني في السيبير، ومن بعد ما كتسكاني في السيبير كيطلع عند صاحب الحماية الاجتماعية وكيتحيد عندنا هنا في ال système ديال RSI ديال الحماية الاجتماعية. الله يوفقك. وشحال السي المقدم، شحال غادي نخلص على هاد 9.99؟ شحال زعما غادي شحال غادي يخرج ليا؟ غادي تخلص عليه 224 درهم شهريا، حيت هذا كيقولوا ليه امو الشامل. اما امو التضامن ديال فابور ديال السبيطار اللي ما خرجلكش، حيت هو كيتكون من 4 الناس الفوق، وهاد 4 اللي هما تيكونوا من الناس الهشاشة. والمهم انت خرج لك امو الشامل 9.99، غادي تخلص عليه شهريا 224 درهم شهريا. وعندك تنسى ما تمشي عند صاحب النقل باش توسخ ديك الطوموبيل اللي ما بقاتش عندك، باش تشد ديك الفاسخ وتمشي تسكاني في السيبير باش يطلع عند الحماية الاجتماعية، باش يتحيد عندنا هنا في ال système ديال RSI، باش تحيد الطوموبيل باش على الأقل ينزل لك المؤشر ديالك واحد شوية. هاد السي المقدم هذا زادو لنا في تمارة، وراه هما هادشي كيشوفوه وكيعرفوه، يحيدوه علينا، يحيدوه علينا بلا حنا ما نمشيو نبقاو نطلعو وننزلو. الطوموبيل حنا بعناه شحال هادي بعامين باش بعناه ومازال هي تبعنا هنا في السيستيمات في الإدارات، حنا ما عارفين فين هي الرقمنة اللي قالوا الرقمنة. الله يهديهم وصافي، والله العظيم الا الغالب الله وصافي. المهم نمشيو نقضيو هاد الغرض، نسبقو هاد النقل، نحيدو عندنا هاد، الله يكون في عواننا وصافي. ما قد فيه زادو فيلا.